لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وحامل اللواء وسيد الأولياء وأسوة العلماء المتعبد في غار حراء، صاحب السنة الغراء والملة السمحاء والحنيفية البيضاء والشفاعة والإسراء والمحجة البيضاء، وعلى آله وصحبه الكرام. أحييكم تحية الإسلام المباركة، سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا سادتي، موضوعي اليوم الذي يبثني على بيان عواطفي والذي يبكيني ويفرحني، وهو نبينا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. قال الله تعالى في كتابه المجيد: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال أيضا في شأن النبي صلى الله عليه وسلم في مكان آخر: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أحبتي الكرام، لم يعش النبي صلى الله عليه وسلم في رغد من العيش، بل بدأت رحلته المعاناة والعبرات والآلام واليتم مع الرسول صلى الله عليه وسلم مبكرا. إنه ولد يتيما وترعرع يتيما ولم يسمع من أبيه كلمة الحب يا بني، ولم يسعد وهو ينطق يا أبت، ولم يحظي بضمة أو بسمة أو قبلة. وليت شعري ما زاده وهو يسافر، ما هو طعامه، أي ثوب كان يرتدي، من أي إناء كان يأكل، من أي قدح كان يشرب، وعلى أي فراش كان ينام. وهو الذي بعثه الله على حين غفلة من الناس وبؤس في الحياة وقسوة في القلوب، فصدع بما أمره من مكة للعالمين: أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحون. فيرده ويهجره قائلا: تبا لك، ويرمى هذا الناموس البهيج الشريف الكريم بالأحجار. ومحمد صلى الله عليه وسلم يكرر: أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحون. ويا له من الأخلاق الحسنة، وهو الرسول الكريم الصادق الأمين، والذي رمي بالأحجار في الطائف، والذي تلقى الأشواك في دربه فيعفو عنه. فبعد هذه البلايا كلها نصره الله نصرا عظيما، والذي يرمى بالأحجار يفتح بلاد العرب والعجم، والذي يرد رسالته القوات متوقعين يهيمن على إمبراطورية الروم والفارس فيخضع له المقابل بلا قتال. ولله در من قال: يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، من وجهك المنير لقد نور القمر، لا يمكن الثناء كما كان حقه. بعد از خدا بزرگتوی قصة مختصر. أيها المؤمنون، تعالوا إلى أعدل العدول الذين حكموا الدنيا، واقرأوا عدلهم وسيرتهم، ثم قارنوها بسيرة حبيب صلى الله عليه وسلم، تجدونهم يتلاشون أمام هذه القمة والهامة في الشخصية الكريم. واذهبوا إلى عالم التواضع والأخلاق، وادرسوا حياة الأولياء والعباد، ثم قارنوهم بلين نبينا ورفقه وتواضعه، فتجدون الفرق الشاسع كما بين الثرى والثريا. يا سادة الأعزاء، واقرأوا شجاعة القواد اللوازعة وسياسة السائسين، ثم قارنوها بسياسة النبي صلى الله عليه وسلم وشجاعته فتخضع لها. فنبينا هو سائس شجاع عادل لوذعي وعملاق في الفكر والسياسة، وسيرته هي أسوة لنا، وللسائس إذا ساس، وللقائد إذا قاد، وللمجاهد إذا جاهد، وللتاج إذا تجر، وللداعي إذا دعا. وعجائب سيرته لا تنقضي، حيث قال الرسول صلى الله عليه وسلم في حديثه عن القرآن: لا تنقضي عجائبه، إن عجائب القرآن لا تنتهي. وسئلت عائشة رضي الله عنها عن أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: كان خلقه القرآن، أي النبي صلى الله عليه وسلم، وقرآن ناطق بين أيدينا. فإذا لا تنتهي عجائب القرآن الصامت، فكيف تنقضي عجائب القرآن الناطق أي سيرته؟ أشبال الأمة
إن هذا الكمال البشري هبة نورانية ونبوة ربانية، حيث قال الله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وما أحسن الشاعر حيث قال: ما إن مدحت محمدا بمقالتي بل مدحت مقالتي بمحمد، فصلى الله على ذاك القدوة ما أزكاه، وسلم على ذاك الوجه ما أبهاه، وبارك على ذاك الأسوة ما أعلاه. إنه محمد نبينا مصطفى، خاتم النبيين وإمام المرسلين. صدق الله العظيم.